السلام عليكم خوت الخواتات، كي دايرين؟ بخير هانيين، كلشي بخير، كلشي مزيان. واحد التحية مولات الماسك، حقيقة في دقيقة. تحية لك اختي، تحية لك من هذا المنبر هذا، والتحيه للاخت الياقوت، والتحيه للمغربي في المانيا، في مغربي في المانيا، والتحيه للمغربي في اسبانيا. المهم تحية للجاليه المغربية فين ما كانت، تحية لكم اخوتي و peace لكم. وواحد التحية واحد dédicace لخويا عزيز طنجاوي، تحية لك بزاف بزاف من هذا المنبر هذا، كنشكروك اخويا. والتحيه جميع اللي كيعرف يوسف المراكشي، تحية لكم اخوتي و peace لكم. وهذا الفيديو هذا ما غاديش يكون لا موضوع ولا حتى شي حاجة، غادي يكون فيديو ديال الدعم. بغينا ندعمو واحد الاخت، كلشي هجوم، كلشي يهجم عليها، كلشي يدخل عند هاد السيدة هادي، واحد البنيوته صغيرة. المهم كتقدم واحد المحتوى واعر بزاف، هادشي اللي كاين. وبغيتكم اخوتي تدخلوا عندها تشجعوها بواحد like، بواحد abonné. المهم هجموا عليها كاملين، خليو ليها في ال commentaire. المهم غنخلي لكم الفيديو ديالها، ها هي غتهضر دابا. المهم خويا ولا اختي، الا ما دخلاش لك قلبك من هذا الصوت ديالها ما تدخلش عندها، لان واحد الانسانة، واحد بنيوته صغيرة تبارك الله عليها، كتقدم واحد المحتوى رائع جدا. وتبارك الله عليكم اخوتي وخواتاتي، كنشكركم بزاف وكنشكركم على الثقة اللي كديروا في يوسف المراكشي، كنشكركم بزاف بزاف، ولا اي حاجة كديروها مع يوسف المراكشي كنشكركم بزاف. المهم اخوتي وما تبخلوش عليا واحد like وبعد abonné. اللي اول مرة كيشوف يوسف المراكشي خويا abonna عندي، دخل الوصف. والمهم غادي تلقاو الرابط ديال هاد البنيوته هادي، غادي تلقاوه في الوصف، دخلوا تابوناو عندها كاملين اخوتي. وشكرا لكم بزاف بزاف، والتحيه لكم والتحيه على الثقة اللي كديروا في يوسف المراكشي، و peace لكم. ان شاء الله غدا ان شاء الله الجديد اخوتي، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم، peace لكم على جيران. المهم كاع اللي كيبغي يوسف المراكشي التحية ليه اخوتي. نخليكم دابا تسمعوا الفيديو ديال هاد الاخت هادي، واخت بريئة اللي عندها واحد المحتوى زوين صراحة الله. دخلوا عندها كلشي هجوم، يدخلوا عندها وتابوناو عندها. peace لكم الاخوت. السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي، اليوم سأتكلم لكم على محتوى قناتي الذي يشمل تحديات، فلوجات، ونصائح للأطفال، وأيضا تقليد الأشخاص المعروفة والغير معروفة. قناتي تكتب فقط باللغة الفرنسية ولا تكتب باللغة العربية، يسرى كوميدي. وأشكر كثيرا الأشخاص الذين دعموني وشجعوني، أشكركم كثيرا كثيرا. وأشكر أيضا الأخ الكريم يوسف مراكشي على تعاونه وتشجيعه، وإلى اللقاء. Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va super bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo où ça sera une deuxième présentation que je fais, mais pas sur ma chaîne. Donc ma chaîne YouTube s'appelle Yousra Comédie. Il faut l'écrire juste en français parce que si vous l'écrivez en arabe, vous n'allez pas la trouver. Et sur ma chaîne, je fais plein de choses et plein de trucs. Donc je fais surtout des challenges, des lives et des vlogs. Même si j'ai pas fait des vlogs, mais je vais le faire après, je sais pas quand. Donc, et je fais même des tutos, des DIY, ce que vous me demandez. Donc on arrive à la fin de cette vidéo. N'hésitez pas à liker la vidéo, à vous abonner sur ma chaîne. Et je vous dis à bientôt. Bye.